صباح الخير عليكم، السلام عليكم. هذا كويس ديال الماء كنشرب فيه الصهد دابا، هذه نسمة الصباح. بغيت نعطيكم واحد كيف تندير معكم دائما نسمة الصباح. تحضيرات العيد، كل شيء كيهضر على تحضيرات العيد، تحضيرات العيد. كنتمنى منكم اخواتي ما تضيعوش الوقت ديالكم في هاد الفيديوهات هادو، تحضيرات العيد تحضيرات العيد. الناس كاين اللي ما عندهاش، كاين اللي كيشوف وكيتحسر، كاين اللي كيبقى غير يشوف كيدوز يدوز يدوز في الفيديوهات وهو ما كيستافد حتى شي حاجة، حيت داكشي كثير عليه. انا ما كنهضرش على لا فيديوهات ديال الاخوات اللي كيديروا الاقتصاد. الاخوات اللي كيديروا الاقتصاد بالعكس كيعلموكم باش ما تطيحيش في كثرة ديال التحضيرات او كثرة الحلاوي او كثرة هاش ديري وهاش ديري وهاش ديري. لا، الاخوات ديال الاقتصاد، قنوات الاقتصاد بالعكس كيوريوكم ديري حاجة قليله ومتنوعة، وما شاء الله عندهم افكار زوينة. اما الاخرين كيدويو على تحضيرات العيد بزاف بطريقة تتخليك غير كتبقاي تشوفي. حتى انا كنشوف بعض مرات، ولكن ما تنكملش la vidéo، ما تنشوف وترجع. نحاولوا ما امكن ما يشدوناش هاد les vidéos هادو، لحقاش ما منهم حتى استفاده. كتشري اواني جداد، والاواني ماشي غير شي حاجة بسيطة، كيشريو اواني دوك الفضيين والذهبيين هذاك الشيء لا علاقة مع العيد، لا علاقة مع الناس المتوسطة الدخل. وفي هذه الازمة هذه راه كل شيء ولا انسان على قد الحال، ما بقاش داك الانسان المتوسط. كنتمنى اخواتي ما تضيعوش وقتكم في دوك التحضيرات شنو شنو شنو. كتزيدوا غير تطلعوا المشاهدة ليهم. كنتمنى تستافدوا من القنوات اللي كيعطيوكم افكار زوينة، افكار فيها الافادة، بالاخص ربات البيوت. كنتمنى اختي تفرجي في مشاريع صغرى، تنمي راسك، تقوي راسك، تستافدي من التعليم. انا كنت كندير تعليم الكروشي، ولكن اخواتي عينيا ضروني بزاف، ما قدرتش، ما بقيتش قادرة نعطي في الانترنت بتعليم كروشي، لحقاش صعيب. كنشوف في الكاميرا وكنشوف في الخدمة اللي كنخدم. هادشي ضرني في عيني بزاف، ومشيت للطبيب الحمد لله، درت نضيضرات وداكشي، ولكن بغيت نحافظ على عينيا الصراحة. اما الاخوات راه كاينين، انا كنعلم البنات في واحد الجمعية. المهم هذا لا علاقة مع الموضوع، كنهضر معكم دابا من قلبي. ما تبقاوش اخواتي تضيعوا وقتكم في هذوك التحضيرات او الفيديوهات التافهين. تقفوا روسكم، تفرجوا في المواضيع المهمة، تطوير الذات، كيفاش نبدا مشروع جديد وصغير، ومشروع ما يحتاجش راس مال كبير. كنتمنى اخواتي تاخذوا بعين الاعتبار هادشي اللي قلت. وهذه نسمة الصباح، وتصبحوا وتربحوا، وعيد مبارك سعيد.